على الاثنين اخوي العزيز، باشر باتجاه العجلة اللي ضربت الاشاره، القي القبض عليها، اجراء سريع. واضح سيطرة باتجاه العجلة. سيطرة للمعلومات، العجلة المقصودة بصحبتي. أخي ليه ضربت الإشارة؟ ايش دعوه صاير عصبي؟ شلون ما أصير عصبي؟ يعني لو أساحق لك واحد أو داعم سيارة من يتحمل مسؤوليتهم؟ اخي الله يساعدك، انت تعرف ويا ما جاي تحكي؟ ترى هذا ابن أخي مسؤولية الحفاظ على حياة الناس ما بيها ابن فلان وفلان، الغلطان الله يحاسبه، والقانون إذا يطبق صح هم يحاسبه. شوف حالي، أنا قبل أسبوعين فقدت ابني الوحيد بسبب خطأ سائق، وما أريد غيري يخسر. خويا البقية بحياتك والله يساعدك. علي منتظر، ترى كلام الشرطة صحيح، يعني قوانين المرور قابل خلوها قوتره غير لمصلحة الناس. ما تشوف لعد هيك مخالفة حرام لان بيها ضرر عليهم. انا اسف واحسبها علي، وان شاء الله ما اتكرر، ومستعد اتحمل غلطي، غرامة او اي شيء تؤمر به. ما دام هالشكل انا راح اسامحك، بس بعد لا تكررها.